غادي نكريو اهم حاجة اللي هو ال profil. Voilà، هو وصلك واحد الكود راه ليا. ما شوفوا الاغلبيه، دابا راه غادي ندير لكم ديك ال comparaison بين دولة حدانا اللي هي سميتها الصبليون والمغرب، غادي تشوفوا les comparaisons اللي كاينين. ال profil ضروري تكون فيه التصويره ديال الشخص، ماشي التصويره ديال carte visite ولا التصويره ديال الماريو ولا لا. لحقاش علاش غتحتاجها؟ ملي غادي يقول لك Airbnb vérifie معايا ال profil ديالك، راه ضروري خص تشوفوا التصويره اللي كاينه في la carte هي اللي كتكون في تصويرات ال profil. Voilà، حنا غادي نديرو هنايا لكم، نديرو هذا السي. وديما تصويرات ال profil تكون واضحة وتكون واضحين فيها الملامح ديالك وضحك وناشط، صافي. يلا ها هي done. Voilà، شتي شحال زوين؟ ها هو ال profil ديالي طلع هنايا. كنجي هنايا كندير هكا. Voilà، كنجي هنايا، على بركة الله نوصلو ال setup. دابا شنو عندك الاخوان؟ شنو عندك دابا؟ واش عندك بيت بغيتي يكون partagé مع deux personnes، او لا عندك بيت بغيتي تعطيه ل guest واحد؟ عندك appartement كامله، عندك appartement ومفرقه البيوت، عندك appartement انت في العروبيه، عندك دار انت في العروبية دايزه. تخيل معايا، عندك tente في شي فيرما حطها في Airbnb، عندك فيلا حطها في Airbnb. ال sanitaire خصو يكون وصافي، pas ال sanitaire ما يكونش douche toilette، واخا يكون partagé خدام، ايوا خصو يكون وصافي.